السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة شيوات سهلة مع ام حمزة. كنتمنى تكونوا في احوال جيدة وتكونوا بخير وعلى خير يا ربي امين. اليوم ان شاء الله غادي نتقدى التقديه ديال الشباكيه والصفوف ان شاء الله. دابا كنحضروا الرمضاني ان شاء الله، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة يا ربي امين. مهم دابا كما شفتوا غادي نمشي ل Sam's Club، خاصني شي تقديه للدار وشي حاجة كنحتاجها منه لسميتو للصفوف، بحال اللوز. هو غيبان لكم في الشاشة هاد اللوز هذا راه واعر. المهم كناخذو. المهم غنتقدى ان شاء الله التقديه اليوم تقديه كبيرة، غنتقدى تقديه للدار وعاد التقديه للرمضاني ان شاء الله. المهم هذا كما شفتوا هذا محل ديال الهنود. المهم انا كنقول الهنود، راه هاد المحل بحال هاد المحلات راه كاين في اي ولاية هنا في امريكان. المهم كتلقاي عنده العطريه، تلقاي عنده الكسكسو، اتاي، الزيت البلدية. المهم كاع داكشي اللي كتحتاجي مثلا بحال المشتريات ديال المغرب راه كتلقايها تما. المهم كما شفتوا داك راه الخرقوم، هذاك راه سميتو السكينجبير، بسيبيسه، ققله، عندهم السكينجبير عواد، القرفه عواد. المهم داكشي بحال المغرب تقريبا. المهم هذه اللي وريتكم عليها edible gum، هذه راه هي المسكه الحرة البنات اللي كيقلبوا عليها راه موجودة. الكوزه حتى هي راه موجودة كما شفتوا راه واعرة. مزهر راه هو عنده مزهر، عنده الزيت البلدية، عنده الكسكسو، حتى دوك les boîtes ديال الحوت السردين ديال المغرب عنده. هذه الورقة ديال البسطيله. ايوا من تما عاد مشيت ل Walmart، حتى هو كانت كتخصني منه شي تقديه. المهم جبتها ومشيت للدار. المهم البنات بالنسبة داك المحل، محل ديال العرب، يعني راه كاين في كل ولاية كاين محل بحال هذاك، كتلقاي عنده العطريه. العطريه هنا راه زوينة، كاينه العطريه في Sam's Club زوينة، وكاينه العطريه بحال هاد المحلات هادو، بحال هاد المحل اللي مشيت ليه عنده حتى الخضرة بعض المرات كتكون زوينة، النعناع، القرع الحمراء ديال الكسكسو، بعض المرات كيجيب السلاوي، اللفت. المهم الخضرة كتكون عنده بعض المرات طرية زوينة، كناخذها منه باش كنصوب الكسكسو. مهم دابا هنا مشيت ل Walmart كنتقدى. ولكن نقول لكم واحد الحاجة البنات، المحلات اللي مزيانين هنا Kroger ما كاينش في الولايات كلها. فيه الخضرة طرية fraîche، فيه الحوت، اللي بغى شي كيكة حتى هو زوين. Walmart السلعة شوية ما زوينات، فيه شي حاجة مزيانه شي حاجة لا. بحال Sam's Club راه السلعة ديالو qualité والجودة. ايوا البنات انا دابا جيت دخلت للدار، ستفت التقديه ديالي. يعني التقديه الاخرى لا داعي اللي غنوريوها، ديك التقديه اللي غنحتاجو للدار اليوم تقديت تقديه كبيرة. ايوا المهم ستفت التقديه وخليت غير هاد التقديه هذه اللي غنحتاج ان شاء الله الشباكيه وفي الصفوف. مهم هذا سكر سنيده، هاد السكر سنيده هو اللي غنصوب به العسل ديال الشباكيه. هذا خديته من Walmart. يعني كل راه هادي راه كل باكية كما شفتوا راه فيها كيلو و81 غرام، يعني راه جاية ل2 كيلو. انا ما غنستعملهمش بجوجات، غندير غير غندير باكية ونص. مهم ايوا عليكم هذا مزهر، هذا مزهر خديته من هذاك محل ديال المحل ديال الهنود، راه عنده مزهر، يعني عنده المقادير ديال الشباكيه اللي بغيتو كيكون. يعني غتكون بحال هذا المحل غيكون في كل ولاية، غيكون محل يا اما كيكونوا فيه دوك البنغلاديشيين ولا الهنود اولا العرب كيبيعوا هاد الشيء ديال هاد السلعة هذه اللي كتكون حتى السلعة ديال المغرب راه كتكون اتاي، الكسكسو، يعني كلشي. ايوا Sam's Club جبت منه هاد اللوز هذا. هاد اللوز البنات راه زوين. انا ملي كنهبط المغرب كنديه معايا ديما، كنديه الوالدة ديما موصيني كتقول لي جيبي لي اللوز تاع امريكان. المهم الفاكهة انا المهم كنتقداها من هنا وكنهبطها. الصراحة زوينة. المهم هذه كناخذها من هاد الباكيه هذه فيها 3 pound تقريبا كيلو ونص، كناخذها من Sam's Club. الصراحة واعر وما غاليش، راه تقريبا شحال داير 10 دولار، راه كيلو ونص ب10 دولار، مزيانه. وخديت منه هاد التمر هذا المجدول، التمر مزيان. هذا داير ب9 دولار، هذا من Sam's Club. خذوها البنات على حسابي، التمر نقي وزوين كما شفتوا. هاد الماركة هادي المدجول، قلت لكم المدجول. ايوا وخديت هاد الزيت هذا، هاد الزيت خديته من وولمارت. هاد الزيت كنخلط به السفوف، كيجي رائع. انا كنخلط غير هذا زيت البلديه، انا كنستعمل هاد الزيت بالخصوص البلدية ديال وولمارت، كنخلط به السفوف راه كيجي رائع، ما كيدير لا حرقه لا والو. ايوا وفي داك وعاوتاني شنو خديت؟ خديت واحد الحاجة غنطيب، المهم هادي غنستعملها، خليتها نجرب. هذا كاوكاو مقلي، هذا خديته من سامس كلاب. المهم غنجربو هذا فقط، غنشدو غنسخنو في الفران وغنطحنو. الا جا هذا الكاوكاو هذا راه ما فيهش الملح، الا جاني مزيان راه غنقول لكم راه مزيان، ما جاش مزيان راه غنقول لكم مزيان. ان شاء الله فاش غنبدا نصوب السفوف راه غنشارك معكم ان شاء الله ضروري، وغنقول لكم الصراحة. المهم انا اللوز اللي غنقليه وجنجلان، هادشي للسفوف. هاد كاوكاو هذا حتى هو بغيت ندير شوية كاوكاو في السفوف وغنشوف. هذا جايباه مقلي فقط، انا غير غنصهدو شوية في الفران وغنطحنو. الا جا مزيان راه غنقول لكم راه جا مزيان. المهم كيوفر عليك واحد الحاجة، هذا مفسخ، الاخر راه تتقليه وعاد تفسخيه، يعني فيه شله تماره. ايوا وهذا جنجلان، هذا كل باكية فيها 400 غرام. خديت تقريبا 3 الباكيات، خديت 3. عاد خديت واحد الحاجة، خديت هذا السمسم محمص. لقيت السمسم مقلي، نقول لكم شحال فيه 340 غرام. قلت نجي نجربو هذا، غير غنسخنو شوية في المقله وغنطحنو. هذا قال لك مقلي موجود، هذا لقيتو انا خديت غير باكية صغيرة، قلت غنجربو علاش لا ونشوفو كي غيجيني. ايوا وخديت هاد، خديت كتزلق ليا الميكا. هذا حبه حلاوة، هذا حبه حلاوة بودره يعني مطحونه، هذه راه 200 غرام. انا راه عندي حبه حلاوة حبوب، ولكن شنو هو المشكل؟ عندي واحد الماكينة كنطحن فيها ما كطحنش مزيان، كتخليه ليا واخا هكاك باقي كنبقى نيل. قلت هذا غنشدو غنيلو وغنشوف. مهم عندي حبه حلاوة، الا هذه ما جاتنيش مزيانه غنستعمل هذيك، غنستعمل الحبوب اللي عندي. المهم لا هذا ماشي حبه حلاوة يا ربي، هذا راه النافع. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سمحوا لي البنات، اختكم راه فايقه الصباح بكري، راه بركة ونتراجل في الهضرة. مهم ما علينا، هذا راه النافع ماشي حبه حلاوة. حبه حلاوة ديك راه عندي بوحدها. هذا النافع عندي حبوب، غنشوف هذا غنجربو، الا صدق ليا مزيان راه غنقول لكم خذوه، ما صدقش مزيان بلاش منه. المهم هذه هي العطر، هذه هي هذا هي التقديه البسيطة. المهم انا ان شاء الله بحال في الشباكيه غندير تقريبا كيلو ديال الطحين، يعني ما غنديرش بزاف على حساب، لانه واحد الحاجة حنا راه غير كنقولوا فاش كيبدا يدخل رمضان كنقولوا لا خاصنا نصوبو، كنبداو نتجارى ونصوبو، ولكن داك السفوف والشباكيه كنحط طبسيل كيرجع، كنحطوه كيرجع، يعني بحال العين اللي خاصها تشوفو صافي. خاص نقولوا راه حنا كنبغيو نديروا الاجواء هنا في ميريكان ديال بالنسبة للشباكيه وبالنسبة للسفوف، يعني وحتى الوليدات تعودوا ديك القضية. دابا فاش كيقرب رمضان كتقول لك واش غتصاوبي الشباكيه. المهم هنا ان شاء الله المهم غنصوبوا هذاك الشيء اللي كاين اللي قسم الله، وان شاء الله كنتمناو هذا رمضان يدخل علينا بالصحة والسلامة، ويدخل عليكم حتى نتوما كذلك بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم هذه هي التقديه ديالي، تقديه بسيطة، هادشي ديال الصفوف. وان شاء الله ملي غنبدا غنصوب الصفوف نصوب الشباكيه راه غنشارك معكم كل حاجة ان شاء الله. المهم واحد الحاجة تسناو غنوريكم واحد الحاجة. انا غنحط التليفون هكا غنجيبها من الثلاجة لانه ها هي هذه نسيت ما جبتها عاد تفكرتها، سمحوا لي. هذه الورقة ديال البسطيله، اولا بالاحرى غنقولوا الورقة ديال البريوات، لانها ميني، هذه ميني ورقة. كما شفتوا البنات ها هو الطابع راها حلال، شفتوه. هاد الورقة ديال البسطيله راه كتكون عند الشناوه. يعني عند المحل الصينيين، وكتكون عند محل العرب، يعني راه كتلقاوها راه موجوده، راه كاينين انواع همايا. المهم هذا النوع هذا مزيان، مولفين كناخذو، الصراحة زوين. هذا راه فايت انا مصوبه منه، كنصوب منه البريوات، كنصوب منه المهم الشهيوات الرمضان، يعني معمرين. انا كنصوب بيهم المسمن نيت، كندير الحشوه دجاج ولا مهم كفته ولا سميتو، كنطيبها، كيجي بحال المسمن، راه كتجي رائعه. المهم البنات، هذه هي التقضيه. المهم ان شاء الله حتى الفيديو اخر مع اشياء جديدة ونصائح جديدة ومعلومات جديده. البنات تهلاو. كما المهم تفكرت واحد الحاجة على هذا الجديد، دابا يوميا كنتصل بماما، المهم كنهضر انا وياها يوميا. راه نتوما البنات راه كتهضروا مع ماماكم كل نهار. ايوا ملي كنتصلوا غير الو كاين شي جديد، كتقولي، انا كنسولها كنقول لها كاين شي جديد، كتقولي كاين شي جديد، كنقول لها يا ماما يا ولد، كنقول لها انا راه في ميريكان، هنا ما كاينش الجديد، كاين غير الملل. انا جيراني ميريكانيين، من غتجيبي الجديد؟ قلت لها انت اللي في بلاصة الجديد، راه انت اللي غتقولي لنا الجديد في المغرب، في بلاصة الجديد. ايوا مهم الله يخلي لكم والديكم، والله يخلي لي انا الوالدة ديالي، ومع السلامة وتهلاو في روسكم.